مش عم شوفه. ب Take Me Out ناقشت ضيفين، واحد منهم عدنان والتاني تعرفوه بعدين. Take Me Out ناقشت الأحد 9:40 المساء على LBCI وال LBC.